هذا الشيباني خاوتي العزاز كان راح يقطع الطريق parce que كان شارع اشارة المرور الحمراء زعما تاع ممر الراجلين. المهم الناس كامل قطعت عادي، هو مريض خاوتي العزاز ويتمشى بالعكازات، كان شاري 4 كيلو تاع تفاح. المهم هذيك 4 كيلو ال sachet ثقبت حبه من لقات اختها. هو واش دار؟ شاف الوقت صاب الوقت ما يكفيش، en plus هو مريض، واش دار؟ سمح فيها وكمل يمشي. بصح هذوك الناس اللي كانوا ثما قلوبهم فيهم الخير، كل واحد نزل من السيارة تاعو، واحد نزل من ال moto تاعو، بداو يلموا في ذاك التفاح خاوتي العزاز، لموا كامل. واحد واش راح جاب، واحد راح جاب sachet جديدة باش يقدر يلمدوا فيها. المهم خاوتي العزاز من بعد واحد شاف بلي الوقت الحق باش تشعل ديك الاشارة الخضراء، هذاك البوليسي قال له روح، قال نعطيكم كامل الوقت. المهم خاوتي العزاز راحوا ليه وعطاو له التفاح تاعو، هو فرح بزاف parce que ذاك التفاح اللي شراه عاود رجع ليه. هذه خاوتي العزاز الناس كي يتعاونوا على خير. شفتوا الناس كي يتعاونوا على حاجة تاع خير تصدق، parce que حاجة تاع خير ربي يعاونكم فيها خاوتي العزاز. هذا الفيديو لكم انتوما، كي تشوف الناس يتعاونوا على خير زيد عاونهم، ودير لي abonner وخلي لي تعليق على هذا الفيديو. سلام.